السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من قناة مع إبراهيم. في الحلقة دي هنتكلم عن الفيديوهين الشورتس اللي احنا كنا عملناهم والألعاب الجديدة اللي نازلة وكده. في ناس كتيرة قالت لعبة زي لعبة سارجون ولعبة زي لعبة ساتورن وسو تايمز وإليت. في ألعاب كتيرة الجي ام بتاعهم بيفتح ألعاب جديدة. فانا دخلت كام سيرفر من السيرفرات ديت، والسيرفر اللي انا لعبته واستمتعت بيه هو سيرفر ساترن. فهم هيعملوا سيرفر جديد اسمه ساترن شابتر 2، فده اعتقد انه هيبقى ان شاء الله سيرفر حلو وجميل. بالنسبة بقى للعبة، كان في ناس عندي في الجروب بتاعي قالوا ان هم في لعبة هتنزل على الموبايل، سيلك رود موبايل. سيلك رود موبايل دي يعني من وجهة نظري انها مش هتبقى لعبة ناجحة خالص. ليه؟ لان احنا في الالعاب بتاعنا سيلك رود انت بتيجي تشغل الكمبيوتر بتوصل ان انت تفضل قايده 7 ايام 24 ساعة و10 ايام وساعات الشهر كله 24 ساعة من غير ما تطفي الجهاز خالص. فازاي انت هتقدر تعمل كده في الموبايل، او تقدر تلعب وقت كبير قوي في الموبايل؟ فانا مش عارف هم ازاي هيظبطوها صراحة، ازاي هيقدروا يعملوا حاجة زي ديت في قلب الموبايل. لازم طبعا من الموبايل، احنا لما بنيجي نلعب لعبة زي لعبة بابجي وتقعد تلعبها ساعة ولا ساعتين الموبايل بيسخن، فما بالك انت عايز تلفل وعايز تظبط هدومك، عايز تطلع تجارة، عايز كل ده يتعمل في وقت قد ايه وانت بتلعب على الموبايل؟ فمش عارف صراحة هيظبطوها ازاي. كمان بالنسبة للبيلدات، في ناس كتيرة بترشح ان اقوى بيلد بالنسبة له الدجر والبو والكلام من ده. هي طبعا في حاجة عايز اقولها لكم مهمة قوي، ان البيلد القوي مش هو البيلد اللي انت من وجهة نظرك شفت واحد بيلعب بيه فمقويه. لا، البيلد القوي في لعبة سيلك رود هو البيلد اللي انت جبت له سلاح كويس جدا وهدوم قوية جدا. هات الحاجات ديت وحطها في اي ايميل هتبص تلاقيه بيلعب معاك حلو زي الفل. يعني لو فرضنا مثلا ان البلادر، والبلادر معروف ان هو مش قوي، ما بيموتش وناس كتير بتتبضم منه. فما بالك بقى البلادر ده لو انت جبت له اقوى سلاح مثلا، اللي هو اللعبه كلها مثلا اعلى بلس 15، فانا جايب له بلادر 15، درع 15، هدوم كلها 15 واكسسوار 15، هيموت وهيبقى قوي وهتستمتع وتنبسط بيه. فهي الفكره مش في انك تشغلش بالك ان البيلد هو احسن حاجه، اشغل بالك دايما ان انت تقوي الايميل بالهدوم وبالسلاح القوي، وبعد كده الحاجات دي هتتحط على اي بيلد هتلاقيه بينجح معاك وهتلاقيه كويس جدا وهتلاقيه قوي قوي بدرجة فوق ما تتخيلها. ناس كتير انا شفتهم بيلعبوا بالتو هاندد، بيجي عليهم بيقوم جاي ضارب البليس وضارب الايرون وضارب الطاقات ديت، الناس كلها بتتجمع عليه ما بيقدروش يموتوه. واحد تاني برضه بيلعب بالتو هاندد كليريك وتبص تلاقي الناس بتموته بسهولة. هي فرق مختلفة ما بين لاعب بيعرف يلعب ولاعب تاني مش عارف يلعب ولا عارف يأدي ولا عارف يعمل أي حاجة خالص، وعمال بيخبط يمين وشمال وزي ما تيجي معاه. فلا، انت ما تشغلش بالك بايه اقوى بيلد، قد ما هتشغل بالك تلعب البيلد اللي انت بتحبه، البيلد اللي انت ميال ليه. عايز تلعب بو اي ان تي، انا من وجهة نظري ان البو اي ان تي ضعيف، بس كانت في ناس تانية مخلياه يبقى قوي. مش معنى ان انا بقول لك رأيي يبقى كده رأيي 100% صح. زي قبل كده في الجروب بتاعي للناس اللي هي عندي في الجروب، كان في واحد بتكلم عن السيرفرات التركية بشكل عام، ان بعض السيرفرات التركية بيبقى فيها عنصرية وانهم ما بيحبوش المصريين قد كده، فعشان تخش معاهم جلد بتلاقي الجلد عمال بيتكلم تركي عشان تلعب معاهم. لو انت لاعب ضعيف ما بتتشافش وبيستهزئوا بيك وبيعملوا بيك حاجات مش كويسة خالص بتخليك تسيب السيرفر. تمام. ففي واحد شاف الكلام بتاعي وخده على انه ماسك انه بيلعب السيرفر، فلا انا ما بحبش العب السيرفرات اللي هي البرايفت تقعد شهرين وشهر وكلام من ده. على فكرة السيرفرات البرايفت احنا اللي بنبوظها، لان لو السيرفر فتح وانت فضلت تلعب فيه وما سبتهوش الجي ام هيقفله. ليه؟ الجي ام مش هيقفله، انما اللي بيخليه يقفله ان
فجأة مثلا في تيم او جلد معين قام سايب، فاحنا ما نعرفش ايه ده في جلد مشي خلاص انا همشي معاه، هوب تقوم ماشي معاه، اللعبة فضت. فاللعبة فضت، الجيم هيسيبها ليه مفتوحة يعني؟ اكيد هيقفلها. بالنسبة للسيرفرات التركية للناس اللي عايزة تلعبها، أنا من وجهة نظري إن السيرفر التركي لو أنت هتلعبه لأ العب الأصلية، ما هو ده هو ده، بس ده الأصلية، أنت في اللعبة الأصلية اللي هي تشحن بريميوم، تشغل البوت وتلعب وتلفل وتنبسط. اللعبة الأصلية شغالة من أزيد من 15 سنة، يمكن دخلت دلوقتي من 20 سنة، هي بادئة من 2005، شوف بقى لحد دلوقتي بقى لها كام سنة. فايه اللي يخليني اروح العب سيرفر تركي؟ وفي نفس الكلام انا كاره فكرة السيرفرات، لا انا ده مش حابب السيرفرات، حتى لو السيرفر التركي بيطول وشغال يا عم بقاله 5 سنين ومش عارف ايه اللي يخليني اروحه؟ طب ما انا اروح الاصلية احسن. بس فدي خلاصة الكلام، ان انا عايز اقول ان ما تاخدش دايما كلامي كانه يعني انا بامرك تعمله، لا انا بقول لك وجهة نظري ورأيي في قلب الخبرات اللي انا بكتسبها. انا بلعب اللعبة دي من سنة 2005 2006 في الحدود دي. ف انا بقول لك رأيي، انت عايز تسمع بيه اهلا وسهلا، مش عايز تسمع بيه مفيش مشكلة، جرب رأيك انت، ما ممكن يكون صح. انت انا مش دايما هقول الكلام يبقى 100% صح، بس بحاول على قد ما اقدر لما اجي اقول كلام بقوله ومعايا دليل، عشان ما اضللكش. عشان مثلا ايه يعني، انا مثلا لعبه زي سلو تايمز ديت، انا سامع الناس كتير بتشتكي من الجي ام وبتقول عليه ده مش عارف ايه وايه وايه وايه، وان تيجي تبيع بتلاقيه هو بيخش يحاول يشتري منك وبعد كده يديك بلوك. فانا بقول لك بناء على ان الناس كلها قالت كذا، مش مثلا بقول لك بقى ايه ده لا ده مش حابب اللعبه دي يلا ما اقول لك كده، لا طبعا انا بحاول اجيب دليل وبقول لك بناء على ان راي الناس كذا. فمش هطول عليكم، اتمنى ان الحلقه دي تكون عجبتك، وان شاء الله استنوني في حلقات جايه كتير، وما تنساش الكومنت واللايك والاشتراك. شكرا، سلام عليكم.